حاجز مشان استلم الكرتون، ما حدا رضي يعترف فيني. اجى قال لي انت في فلسطيني اردني ما بطلع لكم. شق لي البيان اول شغله، الشغلة الثانية رحنا على الحجر ما اعترف فيني، وبالمخيم ما اعترف فيني. وين اروح انا؟ عندي اولاد، عندي ولد، عندي 3 اطفال، ووضعي سيء كثير. حشائش ما ضل، بدي اشي اطعمي اولادي ما في شيء، وكيلو رز ب 8000 و9000، شو اساوي؟ لاقوا لي حل.